نادي الشباب الأصيلي في الورشة خنجول. تنظيف العلم بمساحات خضراء بمؤسسة صحية محيطة بدائرة طنجة، خمس مستخدمين لمدة 3 أشهر. بخير حاج، لاباس؟ بخير، بخير بزاف. جمعية فرصة للرقي بمرأة. جمعية دعم مركز التربية والتكوين للمرأة مبوغة الكبيرة. السلام عليكم، وفاء الحارش، رئيسة جمعية الوفاء للتربية والتعليم الأولي. اليوم كان إمضاء اتفاقية شراكة في إطار أوراش. الورش اللي استفدنا منه هو الورش ديال حراسة النافورات على صعيد طنجة، وتنتمناو إن شاء الله نكونوا عند حسن الظن ويدوز هذا الورش في أحسن الظروف إن شاء الله. وصراحة كانت استقبال في المستوى، كنتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير، يدوز بخير وعلى خير. اول مرة تشتغلوا في؟ بالنسبة لي وبالنسبة للجمعية ديالي، اول مرة غادي يقدموا الطلب ديال هاد اوراش، وتقبلنا فيه، ومازال ان شاء الله المزيد القدام ان شاء الله.